قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما مش عايز اكمل ايه انزل وخلاص. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم صدق الله العظيم. كانت تلاوة قرآنية عطرة مباركة من العلامة القرآنية الشيخ علي العطار ومقابلة القراء بمصر الغالب القنوات الفضائية نجم مركز مدينة منشات أبو عمر
في ليلة دعوة تكريم الوالد الراحل الكريم المربي الفاضل المرحوم الحاج عبد الفتاح أبو سرحان، حيث يتقدم باسم عموم عائلات أبو سرحان وعموم العائلات والأسر المرتبطة بصلة على مستوى مركز مدينة أنشاد أبو عمر الدكتور جمعة عبد الفتاح سرحان، الدكتور حسني عبد الفتاح سرحان، الحاج رياض عبد الفتاح سرحان، والأستاذ محمد عبد الفتاح سرحان. يتقدمون بأسماء الشكر والتقدير والعرفان لكل من جاء يشاركنا العزاء. شاكر لعمدة الواجب عمدة محمد الصياد، الحاج معاطي أبو واقد، وعموم القيادات السياسية الشعبية التنفيذية، أستاذنا الفاضل أستاذ جمال التربية والتعليم، الشركات العالمية الهندسة الصوتية، أولاد أبو لبيب وأبو رزق، مركز مدينة منشات أبو عمر، فرشا لنار الحديثة حسن برزق المقصود، مركز مدينة منشات أبو عمر. لله ما أعطى وله ما أخذ، شكر الله سعيكم جميعا.